هزت بنتي الحق الحبالة مع المراقبة واحد عادي، فرحة ببنتي وقتاش بنتي تولد بركة وفرحة بها إيه ولدت معناها لا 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 بنتي ما حبتش ترضع لي ليل كاملة، هي تعيط تبكي تبكي تبكي. الصباح شفت في بنتي حسيت، عرفت بنتي، نعرف أنا حتى عندي ولد عمي معناها trisomie واحد، شفت نلقى بنتي فيها ملامح مش كي صغار وكل، فما ملامح معناها مختلفة على الذر، فما حاجة في بنتي. نمشي جتني أختي قلت لها سمعيني، قلت لها راهي بنتي فيها حاجة، جتني فيها معناها تشبه لولد عمي مش عادية، وتحس الطب الكل مش معديين معناها ما قالوا لي مشكين فيها الحكاية. نقول لها بنتي وش بيها؟ يقول لك معناها باهي باهي، وش نقول لها بنتي وش بيها وش بيها؟ وكل الموضوع نقول لها على هي وش بيها بنتي، ما يجاوبونيش هم، ما يقوليش باهي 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 باهي. بعدين ولى الطبيب ديما يقول لنا هاتوا contrôle هاتوا contrôle. شفتي معناها مازلت حتى ما سبعت نهز بنتي ونمشي للسبيطارات، كل مرة يديني البلاصة. مشينا عملنا المتلوي في الغدد، بعدين بعثني القفصة. ايه هذيك ون تيقنت بالحكاية قد قد. دخلنا له الطبيب واحد بدا يعدي فيها على قلبها، حتى قال لي trisomie بنتك. تعرفي شفتي كل يجيك العبد يجيك رجاء واقفة، نحس أو شديت يدي في الكرسي نحس رجاء. نشوف كان في راجلي يقول لي اصبري اهفتي كيف انا كيف راجلي، معناها الزوز معناها نقول لك وحدي مشيني وحدي حتى هو معايا، يقول لي اصبري اهفتي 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 اهفتي. من الوقت روحنا اول حاجة بتني معناها من الفجعه نقص لي الحليب نقص لي الحليب، ما شو اسمه هي بطبعها ما شدت ليش الحليب، معناها نخرج ونعطيها في ال biberon ترضع. ما نحكي لكش غضتني بنتي، معناها شوفي كل الاشتياق نتاع 3 سنين، وقتاش بنتي تخرج وقتاش فرحه بها، ومن وقتاش بنتي بركة تجيني فرحه فرحه ببنتي، باش يجيني نقولوا حنايا كلمة يقولوا فيها بالدارجة نسيت حتى وشي، استغفر الله يا ربي، هذاك هو.